سلامتنا هبلي كمي تصنحو تخاتلتنا أديام ونمسكن ناب فلما يزعبا سيجيرا غانتا والوالي يونيفرسيتي عدغرات ناب ربع فصامه وانجا إثيوبيا حليفه لا نبز ገጠመት غانتا والوالي يونيفرسيتي عدغرات ድሕረ ረፍቲ ጌታነት ተስፋዬ ከሙንያሬድ ከበደ ብዝቁጠረውን ጎላት ክልተን ሓደረትያ ኢዮብ ደረስ ድማ ንንብ ሕታዊት ጎል ዘውፀረ ጻውታይ ኣብ ኻል ጻውታ ሲዳማ ቡና ብልዕል 40 ምንጭ ክልተን ባሮ ጣዊታ ናብ ርዕ ፍጻም ሓሊፋላ ጋንታታት መቻል ቤንች ማጂ ናብ ርዕ ፍጻም ዋንጫ ኢትዮጵያ ዝሓለፈ ካልኦት ጋንታታት የን ለተሶኒ ጋንታ መቀለ 70 እንደርታ ሰዓት 9 ፈርዓን ድሕረ ቀትሪ ምስ ኢትዮጵያ ቡና ክትራኸብ زرزرنا بزحزنا لهم خالو زعباتات وش تعدك سجر كله خو أبزي أب كتما مقالة نفل مجزء ودر قوي 10 كيلومتر وتساليتو بدك تبعت ما تجارو أتليتات تعود تقينو مالهم اللي في قارة ودر تختاتيلو سب صابح السناديلو درجة هاجر فلما جزء أبى كتمام ألعاب تخيلوا درجويا قرنا 10 كيلومتر بقعتهم بزقباز فتشلوا در من بارز جلسهم بدك تبعته قدامين كلا درجة حزام استعوته أتلتات أتخلت كيدانون قبر كيلو زادانن كمون بدك أنستو كلا درجة حزاز زازمت إما بيتكبدن عبى زغط صلها جراون على ملخون تماس العوت نمزجاو كم زسر حيزاربهم بتعم فتان نيرو بتعم خبيدين نحن حلتهم ولا ينيرو الناس تتصاورنا دما قدام درجة واسينه لكل لا ورقم يالله بتعم دستنياي ناي هاجر يزي بهاجر درجة لشنف دما أو ناي وجه ناي دق عدلات له أو خيد الكشنف عوي تسفى لها النيو عوي فكر زنورة عبيت أتلتا زنور وين بكا بتعم دسبة هالولد نيرو عوي فكر زنورة بكا أنا تلاقي بتعم عوي أدوانتجي لا بدس بكا مزوم عبيت أتل من حنعي دس بالولد نيرو بتعم دسبة نيرو ودرو بتعم عارفنا كباب بتعم دس بريان عندك لو وانجا سلبلا بتعم دستني عندك قدلم معرفنا إذا وددر بتعم تصبغيو اتزلق قباب لون دسيل النيو كم جانتا يخون كم ولقات بمعواتي يتحقق سايا كم اون لمد زراخب كلن عرسي زراء كلن وددريو لمد راساችንን እንድናይ ይጠቅማል أبتدي استفلالها كلاتن جانتاتن استساتفال ودر كم تجري زحشة وجيت ممزجاب زجلسة بريزيدنت فيدريشن أتليتكس تجري أي تكيدان تكلاهي مانوته أزيه تتناخر نخقط سلك كسر رحيو يبل خدنا يتأيو بخل الرجاء هذا استمرت تيم كلنا تعرجنا يا وستساخعنا يركب اللي خليه جانتات كساتفا يا ودبدا بيبوان مسحون يا وكل الزلوا حلفتون بصفتات في اللينا بهاجر درجة صحف دبدا بيتات وسحت غيرهم يوم نجر قناع أنتوا أنت لعيل نيرمو استمال كل عين السعر تغيروا بهال قال يكون هذا عدد رقمات كلنا يوم نقدر متستاخلوا بو مغنيات سوسنا بغنا سنة قر كله يخل بتصادفوا قلنا مجمرة نايمو من قلت أكلت ناوي كاز قبر نجري سوسنا خفتات ترى يوم خوني خل يوم يلعبوا قلنا يحسب أتقال لقن صبوا يسرقنا لينا أنا مجمرة مسموخانو يلعبوا قلنا يوسد تودر زحش عمزل لواتلتات من لهم مستر ايلون تكاتي اتلتات زركبلون مخانز جلس ادما ابال فصام سراح فيدريشن اتليتكس ኢትዮጵያ አይተቢና ምሩጽዩም በየአመቱ እንደዚህ አይነት ውድድሮች በክልሎች ላይ እናደርጋለን ዋነኛው ዓላማው ለአትሌቶች እድል መፍጠር ነው كمز عينت وددرات أب كلات نكايدنا كند علام أدما تكات مفتارن جانتا زي رخوبات ليتات أب عين جانتات نكاتو من قد زخفتنيوم بتوسخون بسبورت بالكا زحشة محبرة سواور كون مفتار زعلميوم بكلب يتاوست انديجابو بمانجر يتاوست انديجابو لما تر أب تودر بجانتا بدك تبعتيو تجري بدك أنسيو بانك نقدي إثيوبيا وانت تعويتن تكلتي كيدانو كتكاي كلم أبزعمت حمشت أتليتات ناب عبيت جانتات مسجار كم سرحو جانتات أتليتكس فروين جليس علام برهان بيان بفيدريشن أتليتكس إثيوبيا كتتلن دقاف عدكن كابز قبر لنا بروجكتات حانتيا بروجكت أتليتكس فروينين أبزا بروجكت تحقق سلطان سجنات عوام زعبي لسلطانا يصرحهم هاللوم يزاربو دنبينا نسرح لا أنا لمت أنتني هنا إحنا لبدن بنسرح مالتي لكن عبس حجزنا أيزو سلطانة أنا بساعتنا يو زي ساعتنا مالت كوشنا أنا زدقم بمتنا بفيلدنا يمدو هنا حرفين سرعة بهونون يوم سنة استعد مناله قال الخد
ማለት حريف وقعت لخنكون خنلوطلن ስራሕ ይውና እዞም ሰልጠንቲ ሰገናት ኣሰር ዓበይቲ ኣትሌታት ብምኽታል ኣብ ዓበይቲ ጋንታት ብምእታው ኣብ ዛዕበየ መድረኽ ውድድር ናይ ምስታፍ ዕላማ ከም ዘለዎም ይገልጹ ክለባቴስ ናብ ካሊ ዓይነት ለማሰልጠኛ ገለ ካብለ ውድድራት ናብ ብዙ ዓይነት ውድድር ክሳተፍ ገለ የለኒ ጻዕር ተወሲኽና ኣለና ኣብ ላዕሊ ደረጃ ክንወጽእ ንኽእል ከም ፕሮጀክት ድማ ጽዒርና ሰሪሕና ክንልወጥ ናብ ዝተፈላለዩ ክለባት ክንኣትይና እንደሊ ዓደይ ለኸፀዊዕ ደሊ ማለት እዩ ሰልጠንቲ ኣትሌታት ዓቕሞም ብምዕባይ ናብ ጋንታታት ንኽኣትዉ መሰረት ዝሕዝሉን ስልጠና እናወሰዱ ምዃኖም ኣሰልጣኒ ፕሮጀክት ኣትሌቲክስ ፍሮይኒ መምህር ሃፍቶም ተስፋይ ይዛረብ ክልውጦም ዝኽእል ላብ ክለብ ክኣትዩ ዝኽእሉ ምስቶም ኩሎም ኣብ ክልል ትግራይ ዝርከብ ፕሮጀክታት ትግራይ ብቻ ከይኮነስ መላእ ኢትዮጵያ ዘሎ ፕሮጀክታት ንኽወዳደሩ ዝኽእል ዓቕሙ ንኽፈጥሩ ብዝኽኣለና መጠን ቴክኖሎጂ ናገርና ንኸድለና ኢና ማለት እዩ بدرجة هجر أبى قصالي زجبر ولدرات بمستاف عوتات أثليتات نمبقعن لعل حمش أثليتات عبيت كانتات نمحراي تليمهم أب من قصاص كم زلوا وسيخ يجلس مجبت زخانو كأم جميرنا لنا ناو كلب نمثل تنيام أكلات ناوتو زخلو خاتيو بيانس حمش تسوي كأتيلنا أكد جيرنا لنا كفتم زلونا ستمتم استرافو دما نقصال عامت ويدو قصالي لخونا جيركا نسان صرحن قصرحوا لنا أنا مالتي بروجكت أتليتكس فرويني بخلو تيزاتها 3 أتليتات بمحاز سلطنة أما بتركب ውድድር ሰገናቱ አፍሪካ 94.3 ኪሎ ሜትር ሸፈነ ውድድር ደቂ ተባዕትዮ ኣብ መወዳእታ መዓልቲ ሳሊጡ ኣብ ዘረባ መዓልቱ ዝሓዘ መዛዘም ውድድር ትሕቲ 17 ዓመት ተቐዳዳማይ ብሽክሌታ ለገሰ ሰሎሞን ሜዳልያ ብሩር ተዓዊቱ ኣብ አንጎላ ንረብዓ ግዜ ክካየድ ዝቐነ ውድድር ተጋሩ ብሽክሌተኛታት ንኢትዮጵያ ብምውካል ዝደመቑ ኮይኖም ኣብ መዕፀዊ ውድድር ኣብ ውድድራት ውልቀ ክሮኖሜትር ደቂ ተባዕትዮ ሜዳልያ ነሓስ ረኺቡ ዝነበረ ለገሰ ብርቱዕ ተነሓናሒ ኮይኑ ብምቕራብ ሜዳልያ ብሩር ተዓዊቱ እዩ ተቐዳድምቲ ብሽክሌታ ሃገር ኣልጄርያ ወርቂ ቱኒዝያ ድማ ነሓስ ተዓዊቶም እዮም ኣቐዲሙ ኢትዮጵያ 2 ወርቂ 1 ብሩር ነሓስን ዝወሰደት ኮይና ኣብ መዕፀዊ ድማ ሜዳልያ ብሩር ወሲኻላ بولك كرونومتر كمون غانتا كرونومتر دكانشو ميداليات ورقي استرخبلهم وددراتيوم زينات سبورت ساعات بزي فصام نمكتالكم مسكينه بروح غزا